انتهى الديربي بالتعادل الايجابي، وكنا نعرف التعادل افضل من الاربعة، اقصد افضل من الخسارة، خاصة من تلعب ضد اتلتيكو مدريد اقوى خصم بالدوري الاسباني لريال مدريد وبملعبه وبين جمهوره. اليوم الريال كان يستحق الفوز، بس انشيلوتي ما قبل، قال اتلتيكو انتم ما تخسرون، لازم تتعادلون، خل اطلع لكم رودريجو، اطلع لكم فينيسيوس، واعوف لكم مندي 99 دقيقة. صدق تلشت الشاقة سلمت تراب انشيلوتي، افضل وسيلة دفاع الهجوم. شنو قلبتها كربخال وفاسكز وفران غارسيا ومندي وتشواميني على اليمين. نهائي دوري الابطال ما لعبت هيك، شبيك صدق تحكي؟ انت افضل منهم وانت مسيطر عليهم، ليش طيتهم فرصة يتعادلون؟ طلعت افضل لاعبينك السريعين المهاجمين ونزلت الدفاع وين ماكو واحد تعبان وسلمتهم التعادل، ماكو هيك حكي. رغم هذا التعادل ايجابي للريال، اولا ما انكسرت سلسلة الفوز، وثانيا خلصنا الفارق مع برشلونة، بعد لعبه واحدة يبعرها برشلونة يلقانا فوقها، وهم ما شاء الله يوزعون اربعات ببلاش. وما استغرب اذا جاني واحد هسه وقال ها تعادل اتلتيكو مدريد، شاول الاربعة مال البارحة، وبعدين خطك ودمعتك سوا، نسيت خو ما نسيت، ولك انت حالك حال ذيك شو اسمها فوقها وتقول لك قوم ابو العيون السود، انت حالك حاله، فهسه شو تسوي؟ تروح تنام ولا شيء، ابو الاربعة، اسكت ابو الاربعة ولا كلمة، يلا. سمعني صياحك.